ياسمينة. شو صار؟ ليش سكتوا الكلاب؟ وشو بهم بطلوا يعوقوا؟ صار لك شيء؟ الكلاب اذيتك؟ لا ابدا، عوت شوي بعدين سكتت. عجيب. الحمد لله على السلامة. فعلا الحمد لله على السلامة. وين كنتي؟ بالحرش. ما حدا بيبقى بالحرش لليل. الحطب كان قليل، اضطريت ابقى شوي حتى يكمل الحمل. مين بعدك تجيبي حطب؟ أوامر الست. بالإذن. ما تأملت شوفك بخير. الكلاب اللي عنا وحوش. كمان مرة الحمد لله على السلامة. رجعت تطعمي الكلاب؟ منيح اللي كنت طعميهم، الكلاب أوفياء ما بينسوا المعروف. ما تخلي حدا يعرف، خصوصا الست. مشي حظك من السما. مين ترك الكلاب قبل ما ترجع ياسمينة من الحرش؟ صار لها شيء؟ لا، اللي بدك اياه يصير ما صار. اخر مرة بتبعتيها تجيب حطب. لازم تشتغل، شو جاية ترتاح عنا؟ كريمة، ما بدي هالبنت تتأذى ابدا. بدل ما تخاف على بنت غريبة، خاف على اولادك. سمعتني أو ما سمعتني؟ سمعتك. ما بكفي، بدك تسمعني مثل ما كنت تسمعني أيام زمان. أيام زمان صارت من الماضي. ما بحياتك عرفت مصلحة عيلتك، لا بالماضي ولا بالحاضر. تذكر شو كنت، تذكر وين كنت لو ما أنا رفعتك وسويتك باشا يا نديم باشا. كنت بألف خير من الله، بألف خير. نسيت معروفة معك؟ يا ناكر الجميل.